الكبرى اليوم للفريق الوطني بعد بلوغه للدور الثمن نهائي او ربع نهائي من المنافسه. المغرب. مبروك عليكم. الحمد لله، الحمد لله، ربي معانا، ربي معانا، ربي معانا. الحمد لله، الفرحة الكبيرة اليوم، كلمة للجمهور المغربي. وكنقول الحمد لله، نشكر هاد اللعابه اللي تاقوا في ريوسهم وطاقم التقني اللي عطينا الثقه، وكنقولوا للجمهور المغربي يزيد يثق فينا وديما مغرب. الحمد لله. اللي جاي تخلق، اللي جاي تخلق، صافي. ديما مغرب، والله ديما مغرب. هنيئا هنيئا، ما كانش وصل اليوم. اليوم كان صعيب، الحمد لله كنا مزيان، ال bloc كان مزيان والحمد لله. ديروا النية، ديروا النية. علوي. الحمد لله، ديما مغرب. والله انا معلش، ها we win it، معلش، we win it، صافي. هنيئا، الف مبروك، تستحقون. الحمد لله، ان شاء الله باقي الماتشات اخرين ونخدموا.